सुर में सुर अलापने, साज से साज मिलाने, धुन के साथ धुन छेड़ने, नशेमन पर नशेमन तामीर करने और कुरान करीम का सुरीला नगमा सुनाने की दावत देते हैं। मेरी मुराद फ़र्अ अव्वल के मसाहिल मौली उसामा सूती को इस शेर के साथ कोई बज़्म हो जिस बज़्म में सागर हो न सहबा हो न खुन हो, कोई बज़्म हो जिस बज़्म में सागर हो न सहबा हो न खुन हो, रिंदों को तसल्ली है कि इस बज़्म में तुम हो। और दीवानगी तो देख मेरे इंतज़ार की, दीवानगी तो देख मेरे इंतज़ार की, आँखें खुली हैं हल्क़े ज़ंजीर की तरह। आप सामईन के रूबरू मौली उसामा सूती सल्लल्लाहु। शुरू कीजिए। أنا أقرأ برواية خلاد عن الإمام حمزة زياد الكوفي من طريق ابن شهدان من كتاب المبهج لسبت الخياط. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرير. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة.
يقيم الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر وسخر لكم الليل والنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتيكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله إن
وجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفي على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الحمد
ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم. قرأ بها اسم الصياد على عز الشرف العباسي، وقرأ بها على محمد بن الحسين الفارسي، وقرأ بها على أبي الفرج الشنبودي، وقرأ بها على أبي الحسن بن شنبود، وقرأ بها على الشادان، وقرأ بها على خلاد، وقرأ بها على سليم، وقرأ بها على الإمام حمزة زياد الكوفي، وقرأ حمزة على الأعمش، وقرأ على ابن وثاب الأسدي، وقرأ على علقمة بن قيس، وقرأ على عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه، وقرأ ابن مسعود رضي الله تعالى عنه على رسول الله صلى الله عليه وسلم عن جبريل الأمين عن اللوح المحفوظ عن رب العالمين. أنا أقرأ برواية أبي الحارث عن الإمام أبي الحسن الكسائي من طريق محمد بن يحيى من كتاب المصباح لأبي الكرم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سروجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما
وأنا أقرأ برواية الأزدي عن الإمام ابن كثير المكي من طريق أبي ربيعة من كتاب غاية الاختصار لأبي العلاء الهمداني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معه شهيدا ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. صدق الله العظيم. ما شاء الله.